تحية لكم وآخر أخبار سوق الانتقالات الصيفية لهذا اليوم الأحد. بعد فشله في ضم الأوكراني أرتيم دوفبيك، نادي أتلتيكو مدريد الإسباني يعلن رسميا عن ضم المهاجم النرويجي ألكسندر سورلوث قادما من فريق فياريال الإسباني. والنيجيري فيكتور أوسيمان خارج حسابات أنطونيو كونتي في المباراة الودية أمام جيرونا الإسباني. ومدرب نادي يوفنتوس الإيطالي تياغو موتا يؤكد بأن فيدريكو كييزا خارج حسابات الفريق لهذا الموسم. والألماني يوسوفا موكوكو يقترب من الانضمام إلى فريق مارسيليا الفرنسي قادما من بروسيا دورتموند الألماني. وويست هام يونايتد الإنجليزي يقدم عرضا رسميا للظهير وان بيساكا لاعب فريق مانشستر يونايتد. ومدرب فريق مانشستر يونايتد إريك تين هاغ يؤكد بأن الأورغواياني مانويل أوغراتي لاعب باريس سان جيرمان لا يزال هدفا للنادي الإنجليزي. ونادي الاتحاد السعودي يقترب من ضم حارس نادي مايوركا الصربي رايكوفيتش بعد فشل مفاوضاته مع إيدرسون الحارس البرازيلي. ونادي ويست هام يونايتد الإنجليزي يضم رسميا الهولندي سامرفيل لاعب نادي ليدز يونايتد. شكرا للمتابعة وإلى اللقاء.